هم عارفينك اظن يا جمعه كده. بس اصبري، انزلي تحت انت، محدش يطلع فوق. محدش يطلع فوق. مش اندبح من النوم دول يا جمعه؟ يندبح. طب كويس. دي بقى لها سنتين من عمر المودة دي. انت بتهزر والله؟ والله من عمر المودة دي سنتين بالظبط. خلاص يا عم لو كده نشوفوها النهارده ظروفها ايه كده. شوفها يا معلم. ايه يا قلبي؟ سوسو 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 سوسو. تعالى يا سوسو. سوسو تعالى خد تعالى. هو مش شافك وعمال يعمل بودانه كده، مش عارف انت فين. ما عادش بح خلاص. بح بح زي ما انت مشينا يا ولد منك الله. تعالى سوسو. ايه يا حبيبي؟ ايه؟ تعالى. سوسو سوسو تعالى خد. روح لعمك مصر. تعالى تعالى عمك مصر. خد يا سوسو. يلا بتاع جه. يلا تسلم ايديك على الشاي يا حبوشه. ان شاء الله يا رب تنساعدي، يا رب نخدمك